Alors, il faut bien profiter parce que رانيا دارت لكم promotion vraiment تهبل. يعني اي وحده حابة تخدم وجهها غير تجي عند رانيا وما تندموش. وانا المرة الجاية يعني جايتك رانيا باه تفرغي لي les lèvres تاعي كل وتعاودي تقلبيهم لي كيما قلت لك عليهم وقلتي لي انت عليهم. Alors نبداو تكساس اللي هو كان ب 12 مليون ودركا ولا ب 8 ملايين و600، سما حاجة ملاحة bien. الدقن اللي هو هذا كان ب3 ملايين ولا ب2 ملايين، d'accord. والخدود ال filler، الخدود اللي وجهها فارغ والباه تعمرو مليح، عندكم ربعة اباري ب5 ملايين ونص، ملاحة. وش اخر يا ربي؟ والشوارب اللي يعني ال filler باه تقلبوا les lèvres تاعكم ب2 ملايين و300، هذا هو. والبوتوكس تاع الجبهة اللي هادوما يتكمشوا، déjà عملتو.